نتحداك تعدي 24 ساعة في الصحراء. حاضرين ولاد، شدوني رواحكم، سيبوا. لا لا لا. سيب. حكم في الصحراء حبينا نعملوا بيت الشعر، يعطيهم الصحة الأولاد. يظهر لي أكثر حاجة تعبتنا طقس اليوم، ريح برشا، لكن ما يمنعش اللي أني مواصل في التحدي. إيش جايبك من الحامة باش تغني لي وبعد ما تغني ليش؟ تعبت. جلال باش تغني هاي هاو شاب عماد. بغيتي تطيري طيري. طاح الليل وقيد كبارة عافية، شاف بوراك باش يطيب مبكبكة، واللي هني فاجئنا قالوا جيب لي جيب لنا العشاء. تقعد الصباح وانا عندي فكرة ثقة تامة بحول الله. طال الانتظار والغياب، الحق أول مرة باش.